اخوي، شو القضيه؟ شنو فاتح صفحة منوم؟ طفي طفي، قوم نام، طفي. شنو ما تقول لي شنو؟ انا مستقبلي راح يضيع، النت راح يقطعونه. ليش؟ كان شنو مو خلصوا امتحانات؟ ليش يقطعونه؟ اوه، يجوز زادون يقطعونه بيوم تصحيح الاوراق. اي، اوه، يجوز حتى بتوزيع النتائج هم يقطعونه، ولا ربما هم يقطعونه بعيد الطالب. يا معود، يا عيد الطالب، انا قريت خبر يقولون راح يقطعون النت بكل العراق. كل العراق؟ اي. اصخام بوجهي، اصخام بوجهي، كان شلون بعد احكي ويا نجوى، هدى، ربى، سجا؟ شلون؟ منو هذول؟ كانوا خواتي، إيه، صاحباتي في الفيس والويتشات والفايبر يا والتويتر. معود يا صاحباتك، انا مقدم على جامعه بالهند. إيه؟ ودازلهم المستمسكات، وكون اليوم الاربعاء يوصلهم. اخوي، هذول اجانب، عندهم الوقت مقدس. اي اخوي، اي، الاجانب عندهم الوقت وكالسيف، الا بتقطعه وتصير ظلمه وما اشوف بعد. هسه قل لي شو اسوي؟ المستمسكات الرسله، بس انا اقول كون يوصلن قبل لا ينقطع النت. اوف، شلون مشكله؟ يعني هسه انا اقول لك بعد ما يعني ما اقدر اتدردش مع نجوى وسجا وهدى وربا. يا اخي، انا والله محتار، ايش معنى اليوم يردون يقطعون النت؟ انا اقول لك، خاف اليوم زواج اليوتيوب وطوها عطله. اي، الحمد لله، هاي وصلن. ها، وصلن؟ اي. ما شاء الله، وصل للهند. اي. والله هذا هسه حيقطعونه. اي، هذا السايق مال الانترنت خوش يمشي، اي، بسرعة وصل. لا، من وصل. اوقف اوقف، انا يمكن سايق وصل. إيه، رسالة وصلت. اي والله، شوف. شو تقول؟ اها، طلعت كذب. صدق؟ آه. إي، هاي. ها، شو ايش كاتبين؟ اشاعة، يقولون خبر انقطاع الانترنت عن العراق مجرد اشاعة واشاعة مغرضه، كانت غير تتاكد. وانا ايش بدري، غير طلعت بهالفيس. يا معود، غير تتاكد، ولا ويا هالايام اشاعة صايرة خير من الله. إي والله. ذاك يوم يقول لك هنا لاقين ديناصور بالقرنه. شو السالفة؟ بس تقدر تتاكد يا اخوي، كان راح من عند حبيباتي. يا هن. نجوى وسجا وهدى وربا.